لو بتشخر بصوت عالي أثناء النوم، لو بتتخنق وأنت نايم وبتصحى كتير أثناء النوم، لو بتستخدم جهاز عشان تتنفس وأنت نايم اسمه جهاز السي باب، فده أحدث ما توصل إليه العلم لعلاج هذه المشاكل. هذه الشريحة ليها جناحين زي كده هوت، بتتزرع أسفل اللسان، كل جناح بيبقى موجود على العصب المسؤول عن حركة اللسان أثناء النوم. لما المريض بينام العصب بيفضل شغال، اللسان بيفضل شغال، ما بيوقعش أثناء النوم، وبالتالي انقطاع التنفس أثناء النوم بيتحل، ويقدر المريض ينام بدون شخير وبدون استخدام للجهاز.